السلام عليكم. دونك دائما مع لي تريونغل باراليل درنا واحد ليكزارسيس اليوم اللي بنتو ليا مخربقين، واخا فاهمين الدرس واخا كنفهمو لا لوسون، ولكن الا ما عرفناش نتعاملوا مع لي زيكزارسيس كيل كو سوا لا فيغور اللي عندنا دابا. هذا سيتي ان باراليلوغرام ياك مازال ما كملتش لي دوني. غنرجع نهضر على الدرس شويه، غنهضر على دو بروبريتي اللي كنحتاجو اللي غنحتاجو في هاد ليكزارسيس. عندنا اشنو قرينا لحد الان؟ إلا عندي ان تريونغل A B C، عندي واحد دو ميليو هي مثلا لو جي، كنقولو بلي اي جي باراليل ا بي سي. راه خصنا دايما نفرقو اشنو عطينا اشنو غنجبدو حنا. هما عطاونا دو ميليو، دونك كنقولو حنا بلي اي جي باراليل ا بي سي، وكنقولو بلي حتى لا ديستونس اي جي إيكال لا مواتي دو بي سي. اي جي المسافة اي جي هي نص ديال بي سي. وكاينة واحد لا بروبريتي أخرى، أشنو عطينا عاوتاني؟ ا بي سي، ولكن هاد المرة قالوا ليا اي ميليو وما قالوش ليا جي ميليو. وشوف دابا الفرق بين هادي وهادي، هنا قالوا ليا هادو ميليو، هنا لا قالوا ليا اي ميليو وقالوا ليا بلي اي جي باراليل ا بي سي. هادشي هما قالوه ليا. اشنو غنخرج انا؟ غنخرج بلي جي ميليو دو ا سي. الا كان واحد لا بواط باراليل ا بي سي ودايز من الميليو ديال واحد الكوتي، راه فورسيمون غادي يدوز من الميليو ديال لو دوزيام كوتي. كاين اللي كيقول لك استاذ انا داكشي كامل راه فاهمو، ولكن هذا ليكزارسيس راه ماشي هو هادشي. نكملوا بعدا لي دوني ديال ليكزارسيس. اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ان سيميتريك دو او بارابور ا ام بارابور ا ان بوين. هنا كنهضروا على التبادل المركزي، لا سيميتري سونترال ماشي اكسيال. دونك ام ان سيميتريك دو او بارابور ا ام. اش كيعني؟ ان سيميتريك دو او بارابور ا ام يعني ان ميليو ديال او ام. دونك غنحط هنا او. انا اليوم ما عنديش لو كومبا، دونك غادي ندير هادي هي لو بوان ان. لأن ما نقصنا هاد لو سيغمون لاسمون باش نخدمو. ودائما في الشكل حاولوا تستعملوا الالوان. الالوان كيوضحوا شويه الامور. وقالوا لنا عاوتاني بي سيميتريك دو بي بارابور ا ان. بي سيميتريك دو بي يعني ان خصها تكون ميليو دو بي بي. نمشي عاوتاني هنايا. دونك هنا غادي تكون بي. غيجيو غيقولوا لنا مونطري كو سي. دونك مونطري غادي نجيو دابا حنا بدنا نخدمو. مونطري كو سي ميليو دو بي دي. راه كاين اللي كيقول لك بي دي فين هي هادي، هي بي دي من بي حتى لدي. والسي هادي علاش سي ميليو؟ راه غير كنشوف انا الميليو كنتفكر داك الدرس ديال لي تخيونغل. كاينين شتي غير تشوف الشكل مزيان، راه كيما كان معقد غنجبد لنا داكشي اللي بغيتي. اشنو غناخد؟ كنشوف بعدا مزيان في الشكل. نوقف ونفكر ونشوف اشنو غادي ندير. كنشوف كنرسم كنقول الا خديت هاد الخيون دي بي بي، كنمشي للبغيه ماشي بان ليا. غناخد مثلا بي دي، غناخدوها صغير غير باش نخرج من داك الشكل اللي معاك. بي بي دي اشنو عندي فيه؟ عندي ان ميليو دو بي بي. إذن شنو خاصني باش يكون هاد الاخر؟ دابا اللي كنعرف انا ان ميليو، حيت بي سيميتريك دو بي. باش يكون سي ميليو دو دي بي خاص هذاك لا دغوات اللي غيكون جاي من ان، اللي غيكون جاي من ان يكون باراليل دو بي دي. الا كان هذا دونك راه ديريكتومون غادي يدوز من الميليو ديال لو تخوازيام. ياك قلنا الا كان دايز من واحد الميليو ويكون باراليل غادي يدوز من الميليو ديال لو تخوازيام كوتي. ولكن البروبليم هو حنا
خصنا نبينو بلي ان سي باراليل ا دي بي. واش صعيب علينا نبينو ا بي دي باراليل؟ واش صعيب علينا نبينو بلي بي دي باراليل ا ان سي؟ ما صعيبش. علاش؟ الا بغيت نبين بلي هذا وهذا سون باراليل، ما بانش لكم هذا بلي باراليل ولا؟ ياك ان سيميتريك دو ou un milieu de BC. إلا كان عندنا الكوادرلاتير لي دياغونال ديالو كيتلاقاو في الميليو راه كيكون باراليلوغرام، وإلا كان باراليلوغرام يعني لي كوتي اوبوزيسيون باراليل. هذا هو الجواب اللي غتكتب. غنكتب لا ريبونس. On a donc on considère le triangle. ناخذ le triangle BDP. On a M milieu de OM et M milieu de PC. Donc BOCN est un parallélogramme. Donc, qui est un parallélogramme. هادشي كامل باش نبغيتو غير باش نقول donc alors NC est parallèle à BO. وملي كنقولوا BO راه BO ou BD sont confondus حيت BO ou D sont alignés. يعني سواء قلت BO ولا قلت BD ماشي مشكل. donc NC parallèle à BD صافي. comme غنكمل هنايا comme N milieu de BP, alors C est le milieu de PD. فاحنا لقينا لو ميليو. ها واحد لا ميثود. كاين مثلا اللي ما طاحتش ليه هذه الميثود في البال. الا ما بانتش ليه هذه لا ميثود كاينه ميثود اخرى تقدر تبان، وكاين ميثود اخرين يقدروا ما يبانوش ليا انا ويبانوا لكم نتوما اللي هو راسي فيه دوك لي تريونغل باراليل. هذاك التريونغل الميليو هذاك الشيء كاين في راسي خصك كنقلب عليه. اش كنقول عاوتاني؟ غناخذ نفس لو تريونغل اللي خديت دابا. عندنا او ميليو غنعاود نرسمو لكم. هانتوما بي دي، ولكن هاد المره كيبان ليا او ميليو دو دي بي. الا كان هاد الضغط اللي دايز من او بي بي باراليل سون باراليل دونك سي غادي تكون ميليو. باش غنعرف عاوتاني خصني نبين بلي هاد الجوج سون باراليل. كاين لا سيميتري سونترال. لا سيميتري سونترال مع كونسيرف لو باراليليزم. ياك O symétrique de N, O symétrique de N, O B symétrique de C, et B M milieu de BC. Donc, les deux droites sont parallèles. Donc, BN parallèle à OC. Donc, on s'adjoint à C milieu de BP. هادشي ما كيجيش غير هكا، كيجيب دي زيكزارسيس كيكون عندك داك الباكاج كتبقى تخدم به. دونك نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.